يا الله شو حلوين هالفساتين، بياخدوا العقل. حاسة حالي طفلة بمحل سكاكر. يا ليكي هاد بيشبه فستان عرس أمي قد مو حلو. لك وين غصون؟ غصون؟ لك غصون شو هالفستان هاد؟ لك بجنن عليك كتير حلو. شلون طالعة؟ عجبكم؟ بالله عم تقولي عجبنا، لك طار عقلنا فيه. حلو هالموديل ولا نقي بكمام أحسن؟ لا كتير قالبه حلو عليكي غصون، بياخد العقل. حلو حبيبتي. صبايا، أنا انتظرت هاليوم كتير وخايفة ومرعوبة لدرجة كأنه رح يصير شي بأي لحظة. غصون رح أعتبر حالي ما سمعته لهالحكي، كل شي رح يكون منيح يا روحي، اهدي انتي. تمام لا تقلقي. شو منساوي هلا غصون؟ نفكر بالحلو بس. يا الله شو حلو. وين زينب؟ زينب، زينب، زينب حبيبتي، شلون طالعة؟ طالعة حلوة كتير خالته غصون. شكرا. شوفي وأنا لقيت تاج لحالي. يا روحي مثل الأميرات. وهلأ رح نقي فستان من هنيك. تمام بسرعة نقي. لميس منتبهة إنه في وحدة رح تكون أم بتطير العقل، لك أنتي حبلي دغري بتلبق لك الأمومة. إن شاء الله، وأنا كمان حابة أكون أم. شفنا تجارب سابقة برأيي ما نرفع سقف طلباتنا. وهالتجارب على مين اتطبقت لميس خانم؟ بس مزبوط، أنا تعبي عليكم أنتو التنتين كبير، بس المهم إنه أنتو التنتين وصلتوا لمرادكم، وأنا بعد هلأ ما عاد أتعذب معكم. لا لسه مو مبين، بكير علينا. أسيل الزلمة مو بقيان غير إنه يتقدم لك، وما بتعرفي يمكن أنت ولميس تعملوا عرس بنفس اليوم. شو هالحكي هاد، بكير كتير. ليكي نعمل الشعر مرفوع لفوق. ايه حلو أكثر من إنك برأيي أنت وياها تبلشوا تحضيرات من هلأ حتى ما تفوتوا بالحيط مثلي. أنت المهمة هلأ حبيبتي، نسينا نحن. ما نفكر بالطرحة. وين الطرحة نقيتيها؟ لا لسه طويلة مو؟ مرحبا يا بارمان، خير ليش عم تتصل؟ دكتور، بلشت تحضيرات حفلة توديع العزوبية تبعك ليكون عندك خبر. حفلتي؟ في مجال تعطيني رؤوس أقلام إذا بتريد؟ ما بدي ودع عزوبيتي على غفلة، حطني بالصورة. لا ما رح أعطيك لا محاية ولا براية ولا قلم حتى ما تغير رأيك. عم تخوفني يا برمان. طيب رح أقول لك إنه يكون دكتور بيناتنا شغلة كتير كبيرة، شو رأيك؟ إسعافات أولية قصدك صح؟ أو تدخل سريع ممكن، ما بعرف. ما علينا، يعني بلا ما ننزل بالمستوى كتير برمان، المستوى مهم. بالمناسبة أنا صار لازم أهتم بالعروس بهالوقت وبالبرستيج. يلا بشوفك دوبرمان، لا تنتبه على حالك. تمام bye. لك ما بعرف كأنه مضايقني على الخصر، حاسسته ضيق شوي، بعدين قماشته سادة، ما عم بقدر قرر. صبايا انتو شو بتقولوا؟ صبايا؟ أسيل؟ شو هالموديل هاد كتير حلو، طير لي عقلي. شو هالفستان هاد؟ شو بجنن مو هيك؟ لك بجنن وبس. لميس؟ كيف؟ يا روحي انتي لابقلك كتير، بياخد العقل. نحن جاهزين رفقاتي الحلوين، الحمد لله انكم موجودين. بس هذا مو كل شيء، استني دقيقة وبس. ممكن تجي زينب خانم؟ تفضلي يا ملاكي. أميرتي الحلوة لفي لشوف. زينب روحي طالعة كتير حلوة، لفي دوري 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 دوري. دخيل هالوش ما أحلى، بتجنني. رح تتجوزي مو مصدقة، عروستنا الحلوة. يا روحي تقبري. صبايا شوفوا لي الفستان من ورا، ماشي حاله؟ صبايا شوفوا لي، يعني حاسة كأنه غصون ما في ولا عيب صدقيني، يعني لو مخيطينه لهذا الفستان لإلك مستحيل يزبط هيك. ايه يعني عن جد كأنه تخيط مخصوص إلك حبيبتي. بس دقيقة لتكوني عملتيها وخيطتيه من دون ما ندرى لك غصون بتعمليها. مزبوط مزبوط. ها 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 ضحكتوني، اعملوا كتروا لإلكم بسيطة، بكرة بس يصير عرسكم رح أعمل فيكم نفس الشيء. لك شو هالوسوسة تبعك؟ عم قلك ما في شيء. حلو كتير، حاج تنقي. حلو كتير مو؟ ليكي عن جد يسلموا ايديك، عم عذبك معي، شكرا كتير، يسلموا هالايدين. العفو غصون خانم، المهم حضرتك تكوني رضيانة. شكرا. العروس رضيانة وكتير كمان، ليش يا ترى؟ لأنه رح تتزوج الدكتور لؤي. يا الله يعني انت شو جابك لعنا؟ صبايا شبكن؟ شو صار لكم؟ غصون اطلعي، وانتوا ليش هيك عم تترقصوا قدامي؟ لؤي ما رح اطلع، انت اطلع لبرا وبسرعة كمان. ما بتعرف انه فال مو منيح تشوف العروس بفستان العرس قبل العرس؟ اطلع. فال؟ وعم تقولي مو منيح غصون؟ سمعتي التخريف يا بنتي؟ عم تقول فال مو منيح. انتي اصحك تصدقي هالخزعبلات هي، تمام؟ يعني القناعات الباطلة والعادات والتقاليد السخيفة انخرتوا مخنا فيها، وعيب هالأمور هي بقى. المنطق وين راح؟ اطلعي ورجيني جمالك الأخاذ. لؤي بوعدك إذا شفتني وما طلعت من هون رح شيل عيونك من محلهم. اطلع. غصون حبيبتي، شو هالحكي قدام هالطفلة الصغنطوطة؟ بترجاكي سيطري على حالك. قبل اطلع. تعي يا بنتي، أنا رح طعميكي تشيز كيك أحسن ما تسمعي هالتخريف هذا. ايه فكرة حلوة لؤي، يلا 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 الله معك. خالتي غصون واشة. اطلعي ما غصون، شافك. اطلعي راح. ما شاف شي. اطلعي اطلعي. دخيل هالوش، لؤي ما شاف شي. ما شافك حبيبتي، بعدين شو القناعات السخيفة هي؟ لا رجعي لي البسمة فورا يلا. لك لا والله ما شافه، ما شاف الفستان ابدا. غصون عم تكبريها، شو هالشغلة إذا شافه يعني؟ ارفعي رجلك، ارفعي رجلك. يلا. خلص لا تدقي على كل شغلة.